في هذا الفيديو غادي نخدموا على النافيغابيليتي بحيث غادي نديروا واحد الناف بار وما غاديش نيتيليزيو لي لينكس انكر العاديين مي غادي نيتيليزيو اللينك ديال الكاس بي. السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم. وان شاء الله نبداو. اول حاجه غادي ندير وهي لا جينيراسيون ديال ان كومبوننت. لاش كومبوننت سي ان كومبوزون حيت غادي نيتيليزيه في بليزيور اندروا. لو ميم كود HTML on va l'utiliser في n'importe quelle page عندنا في لو بروجي. دونك بويسكو النافبار سي ان اليمون كومون، دونك من الاحسن ان نديرو كومبوننت. كيفاش غنكريي هاد الكومبوننت؟ سي سامبل، غادي نرجعو le code ديالنا وسط src غادي نكريي ان نوفو دوسيي سميتو components يعني اون باراليل مع pages. غادي نكريي فيه notre component donc navbar .js تا هو sous forme d'un squelette component react. donc il suffit de react component function with export enter. وشنو هو لو كونتوني؟ لو كونتوني غادي ناخذ نافبار اللي كاينه عندنا في البوت سواتش، ماشي لو سيت اوفيسيال بوت سواتش bootwatch.com. حنا كنا اتيليزان لو تيم اللي سميتو سوبر هيرو. غتكليك على بريفيو وغادي يبانوك هنا لي نافبار. انا ناخذ مثلا هذا بروميير، جو كليك سور هاد لو بوطون ناخذ هاد لو بوت كود طونتي ناف كامله. حنا خدامين بالكاس بي ستادير تنيتيليزيو رياكت جي اس. ملي تنقولوا رياكت جي اس راه خاصنا نردو البال لو كود ديالنا راه ما تيكونش اش تي ام ال، تيكون جي اس اكس. جي اس اكس هو ان ميلونج ما بين اكس ام ال اي جافا سكريبت، وبالتالي راه ما يمكنليناش نيتيليزيو لا نوسيون دو كلاس. خصنا نعاودو كلاس نيم. قبل من هادشي هذا غير خصني نحيد كاع لي زيليمون اللي حنا ما خدامينش بهم، مثلا هاد الفورم هاد اللي تونتي غنحيدها ونخلي غير لي زيليمون نيسيسير. الوغ غادي ناخد هاد كلاس كليك على كنترول اتش وغادي نرومبلاسيها بكلاس نيم ريبليس اول. فوالا دونك هكذا بدلت فيما كاينه كلاس تعاودات بكلاس نيم. Alors دابا هاد لو منيو غادي نيتيليزيو في لي زوطخ كومبوننت. نمشيو للكومبوننت برينسيبال هو الاندكس دوت جي اس وغادي ندير ليه لامبورطاسيون. قبل ما ندير ليه لامبورطاسيون جو بريفير هاد الكتابه اللي درنا هنا نكتبوها بالرو فانكشن. دونك ليكسبورطاسيون ديال نافبار بهاد الشكل غنحيدها وغنحيد فانكشن ونحيد حتى لو نو وغادي ندير اكسبورت ديريكتومون ديفولت ديال اون فونكسيون انونيم. يسوفي ندير الرو فانكشن. alors اللي ما فاهمش مزيان هادشي هذا جو بريفير انك بريفيرابل انك تشوف الفورماسيون ديال جافا سكريبت اي ابري تشوف ديال رياكت جي اس ان شاء الله باش تكون تري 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 فلويد في هاد لو سونس ديال ديفلوبمون فرونت اند. enregistré ونرجعوا encore une fois la page principale ديال index. alors غادي ندير l'importation import puisque la default donc غادي ندير nav bar تكون ديفولت تقدر دير السميه اللي بغيتي نتا. alors from le chemin donc غادي نخرجوا من pages ونمشيو للكومبوننت. وسط component كاينه نافبار et après qu'est-ce qu'on doit faire? tout simplement on va injecter هاد le component l'endroit اللي بغيتو يكون في le début ديال هاد la page. donc il suffit ندير هنا le tag navbar slash à la fin. alors هاد القضيه اللي درت في هاد لاباج غادي نابليكي على لي زوطخ باج على الاقل كونتاكت و اباوت. دونك غادي ناخد هاد لامبورطاسيون وغادي نديكلاريها في لا بارتي اباوت اي en même temps غادي ندير لانجيكسيون ديال لو تاغ navbar ما تنساوش سلاش à la fin. de la même manière غادي نديروها في about contact درناها navbar. bon هنايا n majuscule وهنايا n majuscule enregistré. نمشيو نشوفو دابا اسكو ça marche pas. effectivement donc هو عندي دابا navbar وعندي le contenu about
enter. La même chose et contact. alors بالنسبه لهاد لي لينك اللي كاينين هنا ما خدمناش عليهم، alors نمشيو نخدموا عليهم نافبار. بالنسبه للبروميي اللي هو برينسيبال ولو دوزيام ديالهم غيكون هو نيت اللي هو سلاش. Par contre, هذا غادي exécuter la route about et le dernier il va exécuter la route contact. اجي نشوفوا هادشي اللي درنا دابا، نديرو واحد الريفريش. Je clique sur about, effectivement يدينا about, contact يدينا la page contact, home, etc. مزيان. ولكن شنو تلاحظوا هنا؟ شوفوا هنايا في هاد اللوغو ديال لا باج تيتروفريشا. الهدف ديالنا هو ان ما تروفريشاش لا باج. الوغ شنو غادي ندير؟ الناس ديال رياكت جي اس يعرفوا بان كاين عندنا واحد لو كومبوننت سميتو لينك غادي نيتيليزيه، هو ما غاديش نامبورتيه من رياكت، نامبورتيه من جاسبي. يعني يسوفي انني نجي مثلا لهاد لوندروا وندير import from Gatsby. شنو غادي نامبورتي بلي بريسيزامون؟ غنامبورتي اللينك ال ماجيسكول، وهاد اللينك هذا تيعوض الانكر. غادي نجي لهاد الانكر الاولى ونعوضها باللينك ا كونديسيون انه ما غاديش نيتيليزي ref، غادي نيتيليزي l'opérateur to alors la tribu to. la même chose بالنسبه لي زوتر. دونك فيما كاينه عندي anchor غادي نعوضها باللينك. de la même manière بالنسبه ل href خصهم يتعوضوا l'attribut to. voilà دونك هاد لا بتيت ديفيرونس اللي درت دابا غادي تحسوا بالفرق. alors شوفوا معايا ملي غنبقى نافيغي نمشي للكونتاكت، هاو تيمشي للكونتاكت بلا ما نريفريشي لا باج about هم امبيكابل. وشنو تلاحظوا عاوتاني هنايا في هاد لي لينكس من تنكليكي مثلا على كونتاكت ما تتسيليكسيوناش، تنكليكي على اباوت ما تتسيليكسيون، تبقى توجور لا بروميير اللي هي سيليكسيوني اون غرا. alors الحل هو انه ديما تيتابليكا واحد لا كلاس سميتها اكتيف على هاد اللينك. لا بغيتو يكون ديناميك. شنو المعنى ديال ديناميك؟ يفون كليك على هاد اللينك يتابليكا عليه ديك الساعه اكتيف، منين كليك على اللينك الثاني غيديزاكتيفا من هنا ويتاكتيفا هنا. alors باش نابليكي هاد القضيه يسوفي ان نستعمل واحد ديريكتيف اللي هو سميتو active class name ونافكتي لا كلاس اللي كنا ديال السي اس اس هي active. enregistrer ونمشي نشوفو دابا. alors je clique sur refresh. شوفوا about هي اللي سيليكسيوني، par contre home ما بقاتش سيليكسيوني. mais une fois je clique sur contact غتلقاو هي اللي ولات سيليكسيوني ما بقاتش about. de la même manière بالنسبه لهم. وحتى ملي غنرجع نكليك على النافبار بوسكو النافبار عندها لو ميم لينك ديال هاد لو بوطون، يعني غادي اكزيكوتي هادي هيا هوم دابا اللي هي سيليكسيوني. نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا هاد الدرس هذا. ان شاء الله في لا بروشين فيديو غادي نشوفوا اللاي اوت، لان هاد الخدمه اللي درنا هنايا ديال كل ساعه غيخصني امبورتي النافبار ونحطها هنا امبورتي ونحطها عاوتاني في لوطر كومبوننت بحال لوكا ديال اباوت ولوكا ديال اندكس. وفيما كانوا عندي مثلا حتى هاد لي كومبوننت كلهم غيخصني انجكتي فيهم النافبار بهذاك الشكل ونعيط على لو تاغ. يعني الحوايج اللي هما كومون خاصهم يداروا في اللاي اوت، ومن بعد تنيريتي من ديك اللاي اوت. على بروشين فيديو ان شاء الله. كان معكم محمد ابراهيم، السلام عليكم.